يقولوا لا للعهده الخامسه. الخدامين كاع خرجوا، قال لك ما كاش خدمه على 10 ايام، ما تخدموش. ياه دير هكذا خمسه. خمسة ما كاش خدمة.